فخورين ياسر فرحانين بالنفس sport. اليوم وعدنا الوليدات نتاع تالا بال matériel نتاع ال boxe، جبناه من خارج ارض الوطن وداخل ارض الوطن. هذاك علاش ديما نطلبوا زاد من السلطات، خاصة الديوانه نتاعنا التونسيه، توقف معانا وتعاوننا كيفاش احنا نجيبوا. مش عندنا 25 سنه، 30 سنه، واحنا قاعدين ندعموا في الاندية الكل، tous sports confondus، athlétisme، boxe، pétanque، الرياضات الكل اللي تصوروها. مع الاسف احنا اليوم ما نجموش نكونوا في ولاية القصرين، ماناش في تالا، mais ce n'est que sauter pour mieux reculer، باش نكونوا عن قريب ان شاء الله، حد ما الدنيا تتحل بشوية بشوية ونبعدوا الوباء من تونسنا العزيزة ونمشيو للقصرين، نمشيو للسباق في سبيتلا، ونمشيو للنادي نتنفس sport، للملاكمه التونسيه، تدعيم اخر، وقفه اخرى. ونعتذر auprès de tous les je m'excuse auprès de tous les coureurs، auprès de tous les organisateurs اللي وقفوا معانا، يعني و les centaines de coureurs واللي حاسيلو ما نجمش نعرف شنو نقول. تفاجينا بالقرار هذايا احنا اخر لحظه. البارح برك كنا يعني محاضرين باش نمشيو، كل شيء مريقل. مع الاسف حتى les médailles تنجموا تقولوا حاضرين، كل شيء حاضر هنا، les trophées، les médailles pour les coureurs. نقول لكم يا coureurs، ce n'est que المرة الجايه. كل شيء ال matériel حاضر، les coupes، les trophées، les sacs de frappe. ما عرفتش باش نقول، وان شاء الله ربي اولا يحمينا بلادنا العزيزه، وربي يخلينا تونس العزيزه.